لزوجها او لا؟ يحق لك انت تتفرجين على جوال زوجك؟ واذا رفض شو تسوين؟ ينقتل طبعا. يحق لي، يعني هو بيدي، لازم اذا ما يفتح لي الرمز انا افتحه، يعني لازم، شلون؟ هسه هي قالت ينقتل، انت شو تقول؟ صحيح، ماكو، اذا ما افتح التليفون، يعني اذا ما افتحه ماكو، اظل تنقب براسي الا افتح التليفون والله. انت منطيها ال password؟ اي نعم، تمام. في حال انه رفض، صحيح رفض، يعني شو تسوين؟ شنو الحيل اللي تستخدميها؟ لا، ازعل واقول له بعد ما احكي وياك، انطيني اياه، يضطر. اذا انت تريدين تفتحين تليفون زوجك وما قبل، شو تسوين؟ اقوم اصيح، ما اقبل، ازهق، عصبيه يصير عليه، اقول له عندك اسرار بي. اي. شنو الحيل اللي تستخدميها اذا رفض انه ينطيك التليفون؟ يعني اقول له خابر اختي، امي، هاي اغافله وافتح موبايله واشوف شكو ماكو بي. يا صاحبي. في حال انه انت ما تريد تعطي التليفون، شنو الحيل اللي تستخدمها وياك وانت تعرفها ما تعطيها؟ يعني اكيد جهازي دائما قريب من عندي، ما اخلي يعني يبتعد عني، ايه. password، password، نعطيها ال password؟ لا، ما انطيها، لا، ما انطيها، ما تعرف. الرمز خوب كل يومية يغيره، كل يومية من ورايا، بس هسه الرمز مغيره، بس انا اعرفه. في حال تريدين تفتحين تليفونه وما قبل، شو تسوين؟ على شنو؟ الا اذا عنده شيء، الا اذا عنده شيء. زين، صارت وما قبل؟ لا. لا. فد يوم اجتي قالت لك اريد افتح اشوف هاي الرساله وانت ما تقبل، شو تسوي؟ شلون يعني؟ منو، انا؟ ايه. لو هي؟ ما اسوي شيء. يعني دائما نشاقه يتشقى، متعلمين احنا، ثقتنا عاليه، ثقتنا عاليه، ومن ايام الخطوبه احنا متعلمين على الطريق، هي تعرف طبعا وانا اعرف. تعرفين انه النساء عندهن حيل بهاي القضيه، فشنو الحيل اللي تستخدميها حتى تفتحين التليفون؟ اقول له خابر على اهلي، اقول له اريد اخابر على اهلي. في حال اجتي رساله لزوجك بالتليفون وما خلاش تقريها، شو تسوين؟ ما اعرف، كل شيء بوقته حلو. طبعا اقوم احكي عليه. شو تقولي له؟ ما اعرف، قلت له كل شيء بوقته حلو، ما ادري. عندك حيل تستخدميها حتى تفتحين الرساله وياه اذا ما قبل؟ طبعا اخذ الموبايل بالقوه، اي. خطيبك؟ زين، في حال انه تريدين تفتحين تليفونه، اجا message او فد شيء وما قبل، شو تسوين؟ صراحه شو تسوي؟ يعني اكو شي هالشي الا اشوف شنو. لا، انا اول مره اعوفه براحته، بس حظل بعدين اساله. اريد الاساليب اللي تستخدميها كامراه. اشوف ال message، ما اسوي شيء يعني كبير، بس اهتم بالموضوع، اذا كلش هو اهتم بانه ما يراويني فاساله بعدين او هيك شيء. تبيتين الموضوع؟ اي، ابرده وبعدين اساله. يمسح ال message ويروح؟ لا، هو ما يكذب، لا، ما يكذب. صاير هو اكثر من مره، بس احنا شلون تقدر تقول فيها صراحه، مو مجامله، مو شيء في تلفزيون او شيء، بس هي اصلا يعني ال iPhone 6 البصمه مالتها مالتي ومالتها، يعني من تجي تفتح التليفون تجي تفتح حتى لو ما تقول لي عادي، فالثقه متبادله بيناتنا، فشيء كلش حلو، هذا اللي عاجبني انه بعلاقتنا احنا. في حال تريدين تعرفين رساله اجته وهو ما يقبل يشوفك اياها، شو تسوين؟ شو اسوي؟ سؤال محرج. شو اسوي يعني؟ والله ما اعرف شو اسوي. مسالمه انت؟ اي طبعا. يعني عادي اذا اجت رساله وهو ضم التليفون؟ لا، ما طبعا، هذا الشيء ما اقبل، يعني شلون؟ لا، اما يراويني يا ما حد عارك وياه. عركاتك شنو هي؟ اقصى شيء عندك. اذا اتعارك وياه شو اسوي له؟ انا دائما اذا اتعارك وياه اعوف البيت واطلع عليه. تعاركوا وياه على مود التليفون؟ هي هاي مشاكلنا على مود التليفون، اي. شنو هي المشاكل على مود بنات. على مود بنات؟ جاوب بس انت. تعرف التقربات، اي، ولازم يكون اصدقاء وسلام وكلام. هاي يعني مو تقول علاقات قوية ابنيها على زواج او على حب. بس صداقات؟ بس علاقات سلام، اخي اختي، من هالسوالف. اخي واختي تطلع زعلانة، لعد لو مو اخي واختي شلون؟ غيرتها قوية، غيرتها قوية.